لا يوجد أي سلاح دامر وجد في العراق. أرادوا أن يتفتتوا هذا الشعب، فهجم الاستعمار الأمريكي الغاشم على هذا بلدنا. آلام كثير وخاصة النساء، ترملت النساء وشردت الأطفال. الحرية، احنا ما محتاجين حرية، احنا محتاجين عيش، احنا محتاجين بنية تحتية، احنا محتاجين بلدنا يزدهر، بلدنا يتطور لهذا الشيء. بالنسبة للغزو الأمريكي اللي هو الاحتلال الأمريكي ما ضاف شيء للعراق للأسف. يعني هو كان ادعاء ودخلوا علينا على مود يحتلون العراق وخيراته يعني، فللأسف كل شيء ما لقوا والوضع ما تحسن. تعبوا نفسيا كلش. يعني الطفل اللي هو كان طفل هسه صار شاب، وللأسف فتح عينه من هو طفل عباله حيلقي فد حياة مترفة قدامه، وصار شاب ما دا يلقي له لا تعيين لا حياة طبيعية. من خلال الأحداث يعني وهجوم أمريكا على الفلوجة، يعني أنا بنفسيتي أنا كنت أتصور أمريكا بلد ديمقراطي وبلد حر ويدعون الوطنية ويدعون الحرية والسلام. لا، أمريكا دولة غازية خبيثة، يعني كل الأوصاف تقدر توصفها. تصور حتى الفسفور الأبيض ضربوه. حالات العقم بالنساء مدينة الفلوجة، والحالات السرطانية أكثر من كل مدينة. بعد 20 سنة الأمراض لا زالت بالفلوجة، حالات سرطانية، حالات خرف، زين، شيزوفرينيا بالعوائل، خوف، رعب، كلها سبب أمريكا. أن أمريكا هي الشيطان الأكبر، وهي أساس دمار الشعوب وأساس خرابها، وهي العامل الأول على على مستوى دول العالم بنهب الخيرات. ينعقون أنه حقوق إنسان، وهم بالأصل هم من سلب حقوق الإنسان. هم يدعون أنهم يراعون حقوق الإنسان، لكن هم من يدمرون الإنسان، هم من يأخذون ثروات الإنسان، يأخذون حقوق الإنسان على مستوى كافة الدول. يدعون بالإنسانية، يدعون بالمصداقية، يدعون بالعدل.